السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من قناة بروفيدني للتعلم. اليوم غنركزوا على une activité de langue اللي تتحط في الريجيونال à savoir l'énoncé ancré et l'énoncé coupé. دونك من بعد هذا الفيديو غنقدروا اننا نفرقوا ما بين هاد لي دو زينونسي، غنعرفوا ونوضحوا بزاف ديال المفاهيم. الوغ تبعوا معايا. بالنسبه لي كيسيون اللي تتحطوا في الريجيونال تيكونوا على هاد لا فورم هادي. هاد لي كيسيون كاملين تيركزوا على حاجه وحده، اما تيقول لك قول واش هذا سي ان انونسي اونكري ولا كوبي، ولا تيقول لك جبد لي لي زانديس بحال لا كيسيون الثالثه تيقول لك رولفي تو لي زانديس اللي كتبين انه سي ان انونسي اونكري، ولا تيقول لك تيزيدك هذيك لا جوستيفيكاسيون. السؤال الاخير طالبين منك انك تختار واش اونكري ولا كوبي افيك لا جوستيفيكاسيون. الوغ هنا كما تيبان لكم كاينين دي مو كي سو ريبيت، دي مو اللي خصهم يتشرحوا، بحال مثلا شنو هي انونسياسيون، شنو هو انونسي، شنو هي كوبي اونكري، وشنو هما لي زانديس. دونك تبعوا معايا باش نفهموا هادشي. لينونسياسيون تجي من لو مو انونسي، ياك، اللي تتعني تو سامبلومون ان ميساج. ملي تنقول انونسي سي ان ميساج، هاد الميساج يقدر يكون سواء اكري ولا اورال. مثلا ملي تنقول لكم بونجور تو الموند، هذا سي ان ميساج اورال. كتبت واحد الميساج مثلا راه سي ان ميساج اكري. دونك انونسي بلا ما تخلعوا، كاينين بزاف تيسمعوا انونسي تيقول لك ما شنو هي انونسي، راه سي تو سامبلومون ميساج، سي بون. دونك هنا الميساج ما يمكنش ليه ما يكونش مأثر بواحد لا سيتوياسيون دينونسياسيون. سيتوياسيون دينونسياسيون شنو هي انني نعرف معلومات على هذاك الميساج فين تنتج. ما يمكنش واحد الميساج يتنتج في لا مكان ولا لا زمان، ولا يجيني من المجهول ما قالوا حتى شي حد، ولا ما موجه لتا شي واحد. هذه ما يمكنش. داكشي علاش كنقولوا دائما ان واحد الميساج كتاثروا ان سيتوياسيون دينونسياسيون. هذاك لينونسياتور باش نعرفوا كنطرح السؤال كي بارل، شكون اللي تيهضر، اكي يعني لو ديستيناتير، لما انا موجه هذيك بونجور تو الموند باغ اكزومبل، او يعني لو ليو، كون لو طون، و دو كوا هي المحتوى ديال هذاك الميساج، شنو انا قلت فيه، سالوتاسيون ترحيب مثلا. الوغ هذا سكون ابل لا سيتوياسيون دينونسياسيون. دونك تبعوا معايا مزيان لحقاش هاد لا سيتوياسيون دينونسياسيون راها مهمه بزاف. كاينين جوج الانواع ديال لينونسي، جوج ديال لي تيب ديال الميساج. ان انونسي اما تيكون ان ميساج ولا ان انونسي اونكري دون لا سيتوياسيون دينونسياسيون، ou là un message, un énoncé coupé de la situation d'énonciation. Donc هنا بالنسبة للميساج ولا l'énoncé ancré، le mot ancré جاي من هاد الأداة هادي اللي كتبان لينا هنا. هاد الأداة اللي الدور ديالها أنها كتفيكسي لو باطو في واحد لو بوين بريسي اللي تيلوحها هذاك الشخص اللي في المركب مثلا ولا في السفينه، كتدير واحد لا ليزون ما بين لو باطو، هذيك النقطه فاش شدات هذيك الانكر كتسمى هذه انكر. هاد لوتي هادي كتسمى انكر. الوغ هاد لونكر هذا وهاد السميه اللي عطيناها حنا للميساج ولا لينونسي اونكري كتبين هذيك لا ليزون فورت، العلاقه القويه ما بين لينونسي وما بين لا سيتوياسيون دينونسياسيون. شنو تيعني هذا؟ تيعني انه لينونسي اونكري ما يمكنش ليه يتفهم الا اذا فهمت لا سيتوياسيون دينونسياسيون. هادي نعطيكم واحد المثال. عيط لك شي حد في التليفون بواحد النمره انت ما كتعرفهاش وقال لك نتلاقاو من بعد الماتش. هنا انت ما كتفهمش الميساج، ماشي ما فهمتيش لو مو الكلمات، لو مو نتلاقاو ولا لو مو من بعد الماتش، لا، ما فهمتيش لا سيتوياسيون دينونسياسيون، ما فهمتيش كي بارل هادي كي بارل شكون اللي تيهضر، ولما متوجه هذاك الميساج والمكان والزمان هادشي ما فهمتيش. داكشي علاش كنقولوا ان هذاك الميساج اللي انت ما قدرتيش تفهمو في لا سيتوياسيون، ما قدرتيش تفهمو، عرف انه سي ان ميساج ان انونسي اونكري. علاش؟ حيتاش كيحتاج لواحد لا سيتوياسيون دينونسياسيون باش انك تفهمو. نعطي مثال بالفرنسيه هاد المره. جو te rejoins directement après le travail.
نتلاقى بك ديريكتومون من بعد لو طرافاي. هنا كتبان لك هذيك جو شي حد كيهضر ولكن انت ما كتعرفش شكون كي بارل، ما كتعرفش لمن مع من تيهضر اكي ما تتعرفش او كون ما كتعرفش. الوغ لا سيتوياسيون دينونسياسيون مجهوله هنايا ما معروفاش. يعني هاد الميساج سي ان ميساج اونكري، خاصو ديك العلاقه القويه ما بين لا سيتوياسيون دينونسياسيون باش نفهمو. Donc, le message ou bien l'énoncé ancré doit être inséré dans la situation d'énonciation pour être compris dans sa globalité. هذا الميساج هذا c'est un message ancré. اجيو نشوفوا الميساج كوبي وغيبان لكم الفرق اكثر. الميساج كوبي ولا لينونسي كوبي هو واحد الميساج، واحد لينونسي اللي ماشي بالضروره تكون عارف لا سيتوياسيون دينونسياسيون ديال الشخص اللي قالو باش تفهموا. داكشي علاش حنا قلنا كوبي. شوفوا هنا ما كايناش ما كايناش هنا اون ليزون مقطوعه، لا ليزون الي كوبي. وهنا هاد لينونسي كوبي كنعرفوا دائما ولا غالبا انه راه il s'agit de récit. كنهضر هنا على الحكايه. نعطيكم مثال بالدارجه ومن بعد نمشيو للمثال ديال الفرنسيه. مثلا غنعاود لكم على خديجه، واحد اكس خديجه. هاد خديجه كانت كتقرا في الاولى باك، كانت كتخدم مزيان، كتعاون صحاباتها. هذا الوغ شنو كندير انا؟ كنعاود لكم واحد، كندير لا ناراسيون، كنعاود لكم واحد الغيسي مثلا. غنكمل حتى نكمل الغيسي ديالي. ها انا عاودتها لكم. واش نتوما محتاجين تعرفوا لا سيتوياسيون دينونسياسيون ديالي انا اللي كنهضر؟ مثلا فيني انا دابا في المنزل ديالي مع دابا 4 ديال العشيه. هادشي ما محتاجينوش لو طون لو ليو ولا كي بارل ولا اكي، ما محتاجينش هاد لا سيتوياسيون دينونسياسيون باش تفهموا شنو قلت لكم انا على هذيك البنت خديجه. هذا كيتسمى ان انونسي كوبي، مقطوع. الوغ هنا كنظن بان الفرق. دونك انونسي كوبي ما محتاجش لا سيتوياسيون دينونسياسيون ديال الشخص اللي كيهضر، ديال لينونسياتور. و لينونسي اونكري لا محتاج نعرف هذيك لا سيتوياسيون دينونسياسيون. الوغ ليكزامبل هنا اللي خديت سي ان اكزامبل خديتو من لو ديرني جور دان كونداني. ميدي سونا اون غروند بورت كوشير. هذا راه غتكونوا عارفينه بالنسبه للاولى بكالوريا. كيهضر على الفيراج فاش دخلوا هذوك هذيك لوبيراسيون اللي داروا لهم الحديد، فاش هذيك الايماج اللي دارها فيكتور هيغو قاسيه ديال الفيراج. دونك هنا هاد الغيسي هاد البارتي ديال الغيسي انا ما محتاجش نعرف لينونسياتور فينا هو ولا شكون هو ولا مع من تيهضر باش نفهم هادشي اللي واقع هنا في الغيسي. داكشي علاش قلنا هذا سي ان انونسي كوبي. Alors maintenant les indices, les marques, العلامات ولا les signes اللي كيبينوا لك est-ce qu'il s'agit d'un énoncé ancré ou bien un énoncé coupé. Alors كما كيبان لكم في هذا لو طابلو هذا بالنسبه للينونسي ancré اللي تيكون عنده une relation forte بلا سيتوياسيون دينونسياسيون، كاينين لي برونون بيرسونيل اي بوسيسيف. كتلقى فيه جو. علاش جو؟ لحقاش هذاك لينونسياتور هذاك اللي تيقول الميساج الي امبليكي دون لينونسي، هو كاين il existe il est présent، كاين في لينونسي ديالو، ماشي بحال هذا كوبي ما عندوش علاقه به. الوغ هنا كتلقى جو، كتلقى تو، كتلقى موا. بالنسبه لي ديتيرمينون كتلقى مون فو انسي دو سويت. الوغ بالنسبه لينونسي كوبي لي برونون بيرسونيل كتلقى il و elle كيما تيبان لكم هكا في الطابلو هذا. كاين لي طون دي فيرب، ردوا بالكم من هذاك لو بريزون دينونسياسيون، لحقاش في لينونسي كوبي كاين لو بريزون دو لا ناراسيون. ها هو présent de narration. هذا البريزون دو ناراسيون كيستخدموا لوتور في لو باسي. انت غتقول علاش كيتخدم البريزون في لو باسي. هنا تندخلوا في لي فالور دو طون. هادشي من بعد نديروا فيديو متخصص لهادشي باش نفهموه حيت فيه ميتقال. وكاين لي زانديكاتور دو طون بحال مثلا ici hier demain كاينه في لينونسي اونكري، ولي زانديكاتور دو طون في لينونسي كوبي كتلقى سو جور لا. الا لاحظتوا هنا هاد لي زانديكاتور دو طون راه بحال الشكل ديال لو ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت. لو ديسكور انديريكت كيدينا لينونسي كوبي، و لو ديسكور ديريكت راه حنا في لينونسي اونكري. الوغ بقات واحد الغمارك، هو انه تقدر تلقى في واحد لو ميم تكست لينونسي كوبي و لينونسي اونكري بزوج.
هنا تنهضروا مثلا في الغيسي اللي تيكون فيها دي ديالوغ، تيكونوا لي بيرسوناج تيهضروا، تيقول جو، تيقول alors il est ancré, il est impliqué، هذاك البيرسوناج il est impliqué dans son énoncé. داكشي علاش هنا تنقولوا راه énoncé ancré ماشي coupé. يعني tout simplement بكل بساطه كتلقى واحد الغيسي، واحد لا ناراسيون وداخل فيها لي ديالوغ. دونك اكزرسيس باش نكونوا وصلنا للنهايه، غنديروا واحد البيتيت اكزرسيس باش نشوفوا راسنا واش فهمنا ولا لا. alors قال لك les énoncés suivants sont-ils coupés de ou là ancrés dans la situation d'énonciation. واش il s'agit d'un énoncé coupé ou là ancré. La phrase 1, je te dis qu'il ne nous a pas vu. الى لاحظتوا هذيك جو parmi les indices، هانت ديتي كتجبد في les indices، قال ليه راني قلت لك انه ما شافناش. هنا ما كتعرفش كي بارل اكي، ما كتعرفش لو ليو لو طون، دونك هنا كتحتاج لواحد لا سيتوياسيون دينونسياسيون باش تفهم لو ميساج. الوغ هذا سي ان انونسي اونكري، يعني خصو لا سيتوياسيون دينونسياسيون، خاص تكون هذيك الرابطه، هذيك لا ليزون ما بينه وما بين الميساج باش يتفهم. لا phrase 2, il faisait bon dans la maison. Ce soir-là, Marc s'assit près du feu. Alors هنا عندنا il faisait، أول حاجة عندنا l'imparfait ياك، c'est un temps du passé، وعندنا ce soir-là، هادي ce soir-là هادي من بين les indicateurs du temps ديال l'énoncé coupé. Donc il s'agit d'un énoncé coupé. ولا جيتو تشوفوا غتلقى انك راك فهمتي لا فراز بلا ما تحتاج تعرف هذاك اللي قال لا فراز فين هو ولا يعني لا سيتوياسيون دينونسياسيون ديالو. 3. Le bandit qui a attaqué la banque le 10 décembre était plutôt petit. هنا نفس الشكل عندنا هاد الجمله هذه تقدر تفهم بلا ما نعرف معلومات على لينونسياتور، هذاك الشخص اللي قالها فين هو ولا شكون هو ولا. دونك سي ان énoncé coupé. On a au concert ce soir. Là, pardon, on va au concert ce soir. Concert, c'est-à-dire fête, spectacle, حفل. Quel concert? Qui en? Quand? Alors هنا إلا لاحظتوا غيبان لكم أن هذاك لينونسياتور إلي امبليكي بهاد اون، تا هو داخل، ملي كيكون اون تيكون تا هذاك اللي تيهضر تا هو داخل في بحال كتقول بالدارجه حنا غنمشيو. On va au concert. Ce soir, c'est un indicateur du temps de l'énoncé ancré. وهنا ما تتعرفش لا سيتوياسيون دينونسياسيون، يعني كتحتاجها باش تفهم لو ميساج. Donc c'est un énoncé ancré. La dernière phrase, il rentre du collège à l'instant. Qui, quand, quel collège? Alors هنا c'est un énoncé ancré حيتاش خصنا نفهموا لا سيتوياسيون دينونسياسيون باش نفهموه، خصنا نعرفوا كي بارل ا كي او اي كون باش نفهموا لو ميساج. الوغ كنتمنى تكونوا فهمتوا، كنتمنى يكون الشرح بسيط ومفهوم. شكرا بزاف على المتابعه، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. الى اللقاء.